يقول اللي يبينا عية النفس تبغيه، واللي نبي عي البخت لا يجيبه. هذا تقال اللي صار مثل من كثر ما هو يدرج عند الناس. البيت هذا فيه وراه قصة، وراه سالفة، قصة عشق، قصة الغرام والعشق. هذه نوره الحوشان وهي تناظر في المزرعة وتناظر في الحياة، وتذكرت عادة شريط الذاكرة، ولا عاد الله بعض الذكريات، والله يا بعض الذكريات إن الموت من دونها إنه غنيمة. وردت عاد القصيدة اللي تخلدت في التاريخ وكل العرب يعرفونها، تقول يا عين يا العين هلي صافية الدمع هليه، واللي انتهى صافية هاتي سريبه، يا عين شوفي زرع خلك وراعيه، شوفي معاويده وشوفي قليبه، من أول دايم من رايه ماليه، واليوم جيتهم علينا صعيبة، مرني بالدرب ما اقدر احاكيه، مصيبتين يا كبرها من مصيبة، اللي يبينا عية النفس تبغيه، واللي نبي عية بخت العجيبة.